apprendre le français، تعلم الفرنسية، والحلقة 19 ومدام أميرة شكري. هنتعلم النهاردة درس جديد، ياريت نفعل الجرس وندوس لايك وشير كتير عشان ناخد النهاردة les fournitures scolaires، الأدوات المدرسية. وهنبدأ مع بعض. هنلاقي هنا في الصورة محطوط فيها صور لكل الكلمات اللي هنطلعها. une trousse مقلمة، une trousse مقلمة، وطبعا هنا دي فيمينا عشان كده استخدمت لها une، يعني هي مؤنثة، وطبعا دي article indéfini. un crayon، un crayon قلم رصاص، وطبعا دي هنا الناس اللي متابعيني من اول الحلقات هنا دي تعتبر ايه، دي احنا قلنا عليها دي masculin singulier لان استخدمنا ان، ودي article indéfini برضو. un taille crayon، un taille crayon براية. une gomme، une gomme استيكة. un stylo، un stylo قلم جاف. un feutre، un feutre قلم فلوماستر. un surligneur اللي هو القلم المظلل، وخدوا بالكم الكلمة مقسومة نصين، سور ولينير. سور يعني فوق، ولينير اللي هو السطر، يبقى un surligneur على بعضها اللي هو القلم اللي بنظلل بيه الحاجات المهمة اللي بتبقى موجودة على السطر. des ciseaux، des ciseaux مقص. un bâton de colle، un bâton de colle اللي هي أنبوبة اللزق. une règle، une règle مسطرة. un cahier، un cahier كراسة. الناس اللي متابعاني هتاخد بالها ان في كلمات من الحاجات دي كتير خدناها لما شرحنا الارتيكل الادوات. un livre، un livre كتاب. une calculatrice، une calculatrice اللي هي الكالكوليتر. un sac à dos اللي هي شنطة الظهر. un sac à dos شنطة الظهر. طب بعد ما خدنا الفورنيتور سكولير، تعالوا نروح دلوقتي وناخد لي ماتيير سكولير. هنا لي ماتيير سكولير يعني المواد الدراسية، لي ماتيير سكولير المواد الدراسية، وهنشوف مع بعض. اول حاجه طبعا لازم ناخدها الفرنسي، مش معقول نبقى بندرس فرنسي وما نعرفش يعني تكتب ازاي. لو فرنسي اللي هي ماده اللغه او الماده اللي هي اللغه الفرنسيه اللي هي حصه الفرنسي عندنا. لو فرنسي اللي هي الفرنسي. العرب العربي، العرب العربي. وهنا طبعا انا استخدمت في الماتيير سكولير استخدمت الارتيكل ديفيني اللي هي ادوات المعرفه عشان نراجع برضو على ادوات المعرفه مع بعض. لونجلي اللي هو الانجليش، لونجلي الانجليش. لي سيونس العلوم، لي سيونس العلوم. ونركز كويس قوي هنا سيونس جايه بلوريال عشان بنقول عليها العلوم، يبقى هنا استخدمت لي لان هنا دي بلوريال، فبالتالي قلت لي سيونس. وقلت لي سيونس ليه؟ لان احنا بنقول العلوم، فعشان كده جايه بلوريال. لي ماتيماتيك نفس اللي في السيونس برضو هنعمله في الماتيماتيك اللي هي الرياضيات، فاستخدمت لها ليه لانها بلوريال. وطبعا انا هنا زي ما قلت استخدمت من الماتيير سكولير استخدمت معاها ارتيكل ديفيني ادوات معرفه. لي ماتيماتيك اللي هي الرياضيات، ودايما بنشوفها بالاختصار ده بنقول لي مات، لي مات. يبقى ممكن تشوفوها بكلمه لي ماتيماتيك او الاختصار بتاعها لي مات. لا فيزيك الفيزياء. لا شيمي الكيمياء، لا شيمي الكيمياء. لا بيولوجي البيولوجيا اللي هي الأحياء، لا بيولوجي الأحياء، لا بيولوجي الأحياء. لو فرنسي العرب، لونجلي، لي سيونس، لي ماتيماتيك، لي مات، لا فيزيك، لا شيمي، لا بيولوجي. ومعانا بقية المواد. لا ريليجيون الدين، لا ريليجيون الدين. لا ميوزيك الموسيقى، لا ميوزيك الموسيقى. لو ديسان، لو ديسان الرسم، لو ديسان الرسم. ليستوار التاريخ، ليستوار التاريخ. لا جيوغرافي الجغرافيا، لا جيوغرافي الجغرافيا، وليها اختصار بنقوله لا جيو. يعني ممكن الاقي كلمة لا جيوغرافي او الاقي كلمة لا جيو، الاتنين هم. لانفورماتيك حصة الكمبيوتر، لانفورماتيك حصة الكمبيوتر. لا ريليجيون، لا ميوزيك، لو ديسان، l'histoire، لا جيوغرافي، لا جيو، لانفورماتيك. طب بعد ما خدنا الادوات المدرسية وخدنا المواد المدرسية، طب دلوقتي هناخد مع بعض ازاي يسأل حد اصلا ايه المادة اللي انت بتفضلها.
يعني هناخد الكيستيون النهاردة. quelle matière scolaire préfères-tu؟ ما هي المادة الدراسية المفضلة لك؟ quelle matière scolaire préfères-tu؟ ما هي المادة الدراسية المفضلة لك؟ نركز كويس عشان كمان نعرف ننطق فرنسي صح. quelle matière scolaire préfères-tu؟ ما هي المادة الدراسية المفضلة لك؟ verb préférer خدناه مع بعض لما خدنا الفيرب دي برومي جروب، قلنا معناها يفضل. طب لو حد سألني السؤال دوت هرد اقول له ايه؟ je préfère les sciences. خدنا بالنا ان tu بقت je لان انا بقول انت، فبالتالي اصبحت انا. je préfère les sciences، انا افضل العلوم. je préfère les sciences. طب ممكن ارد رد تاني، ما كل واحد بقى حسب رده. je préfère la physique، انا بفضل الفيزياء. يبقى كل واحد حسب الرد بتاعه. انت بتفضل ايه؟ شوف انت بتفضل انهي مادة وهترد بازاي. يبقى لو انا حد سألني وقال لي quelle matière scolaire préfères-tu؟ ما هي المادة الدراسية التي تفضلها؟ هرد اقول je préfère les sciences la physique. حسب كل مادة انا بقى كل واحد يقول المادة اللي بيحبها. طيب ودلوقتي بعد ما خدنا النهاردة ليه فورنيتور سكولير وليه ماتيير سكولير، وعرفنا ازاي كمان نقدر نسأل حد كال ماتيير سكولير بريفير-tu، اقدر دلوقتي واقول لكم au revoir toute la famille et à tout à l'heure. مع السلامة لكل الأسرة وإلى وقت لاحق ومع معلومة جديدة ودرس جديد. هتوحشوني، ويا ريت نفعل الجرس وندوس لايك وشير كتير عشان نتقابل في أقرب وقت ممكن. au revoir toute la famille et à tout à